عاد شنو هي اكثر حاجة استفدنا من هاد كاس افريقيا؟ هي اننا خاصنا نخرجوا من افريقيا من الاخر. تخيل معايا الساط، ملي بدينا الكاس وبنادم كيتسناك في الدوره، ملي بدينا الكاس وكل شيء محاربك اعلاميا، كل شيء كيبغي يشوف. الركراكي بقى شي طانز علينا، بقى شي صحاب ليك راسك لاعب فيفا. ها انت جبتيها في راسك وجبتيها في المغاربة كاملين مساكن، النفسية ديالهم دابا عرفتي كلشي مدمر. ها لا شي صحاب كدير recommencer، تعاود الماتش، صافي باح مشينا، الله يعاون. المعظم يشير على أنه المنتخب المغربي استفاد تحكيميا في هذه البطولة. طيب ليش ما في أحد عم يتكلم عن الكارثة والفضيحة اللي صارت نهاية المباراة؟ شيلوا كل شيء صار في المباراة، وأيضا نحي عاطفتك الكروية واحكم على هذه اللقطة. المنتخب السنغالي في نهاية المباراة اعتراضا على ركلة جزاء. سالا الماتش، سالا la CAN. ما تحزن، ما تقلق، ما تجيك سكته قلبية ولا جلطة دماغيه، ما تدخل في حاله حزن ولا حاله اكتئاب. اللي عطى الله عطاه، سالينا، درس مجاني في الحياه. ابراهيم دياز ماشي مغربي، 22 عام واحد يبني حتى ال finale ودير بيشنيطه دياز. Tú no eres un hombre يا صاحبي، tú eres un maricón، un maricón de mierda. نتايا انت ماشي مغربي. بقات فيا اخوان، والله العظيم الى هاد الكاس الا كانت شي حاجة بقات فيا، وخصوصا في هاد الماتش الاخر، الا كانت شي حاجة بقات فيا، والله الا كنهضر معكم والدموع في عيني. بقات فيا حاجة واحده، واحد اللي بقى فيا، ماشي الناس اللي مشاو تفرجوا، ماشي الناس اللي خلصوا ال billet. بس ابراهيم، والله الا حرام عليك، بالرب الجليل الا حرام عليك، قسما بالله. هذيك ديال ديك ال tir راه تضربوا تدخلوا هو والشبكه، حرام عليك اصاحبي، قسما بالله. 40 مليون العالم كيتفرج دابا، عاد تبغي تطلبيها ولا بيشنيت ولا سميتو. باش نكونوا واضحين، اخبث انسان وافريقيا كاملة خبيثه. اخبث، راه افريقيا كاملة دايرة بحال هكا. اش نقول لكم؟ شنو نقول لكم؟ سولوا الوداد منين لعبوا الماتش في تونس، ها حيدوا لهم، ها سولوا الراجل منين. اخوان، اش نقول لكم؟ اقسم لكم بالله العلي العظيم الى لا اله الا الله محمد رسول الله، اقسم لكم بالله العلي العظيم حتى تنقولوا اش بينا فيهم حنا، اش بغيناهم، اش زايديننا، راه هما كل واحد عنده طيارة خاصة ديالو، كل واحد عنده. تتويج السنغال على حساب المغرب في نهائي أفريقيا، هل الفوز ده مستحق ولا لا؟ قبل ما نقول الفوز ده مستحق ولا لا، انا شايف من وجهة نظري ان النهارده كان في ضرب، قلة ادب، سفالة وتجاوز وتعدي. فك العياقه وليد الركراكي، انت اللي ضيعتي لنا ال coupe من المغرب، حبه من حبه وكره من كاره. انا دابا غندور، انا غتنتسطى، انا تندور بوحدي دابا في الزنقة وغنحماق، غنتسطى، تندور بوحدي هنايا. خسارة المنتخب المغربي للبطولة بعد ما لعيبة السنغال عيطوا ومدرب السنغال عيط عشان ركلة جزاء، شفناها كلنا وشفنا ازاي ابراهيم دياز اتشد، الحكام. والله العظيم اول مرة اشوف سيناريو بهالطريقه. المغرب من بعد 50 سنه، 50 سنه، ثانية واحدة بس، ثانية واحدة، اقل من دقيقه، ركلة جزاء، ركلة جزاء يا ابراهيم دياز، روحت امل.